الكعبة رادة وتنذبح لو انت على الأستار. بيت الله تحفظ حرمته من تقصد الهجرة. يا رابع العترة يا رابع العترة، عن مكة روح الكربلة خل حجتك عمره. بالغاضرية حجتك يا حسين بن الأبطال. خلي مقطعين يا حسين بن الأبطال، بس فيها تحضر عائلتك تتغير الأحوال. يصبح بعد خامس فرض واجب على